بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. إنه كان توابا. ماشي ماشي ماشي. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. سبحان الله سبحان الله. إنه كان توابا. سبحان الله سبحان الله. بسم الله